السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونسوار tout le monde. نرحب بكم في هذه لا بروميير رونكونتر ليا معكم. ومتأكدة ان شاء الله راح تكون افادة، على اعتبار احنا لما نشرو اشياء ونجربوها راح ننصح بشرائها، نمد الأثمان، طريقة الاستعمال والعكس. إذا العكس صحيح، إذا جربناها وراح ننصح بعدم شرائها وعدم الاقتراب منها. سي ان برودوي فرونسي، كوتاج هذا مليح بزاف. 350 دينار، 35 من الكوتاج. بون، عندنا لي سافون. هذا لو سافون جربته مليح بزاف لو كور، مليح، انا عجبني، جربته مليح. كاين هذا تاني. بون هذا نسيت لو بري اكزاكت، 35 ولا 45. كاين هذا تاني مليح. بون لي لانجات. انا بالنسبه ليا لي لانجات وليت ما نقدرش نستغنى عليهم، لانه نقدروا نستعملوهم. سي ان برودوي فرونسي، كوتاج هذا مليح بزاف. أه 350 دينار، 35 من الكوتاج. بون، عندنا لي سافون. هذا لو سافون جربته مليح بزاف لو كور، مليح، انا عجبني، جربته مليح. كاين هذا تاني. بون هذا نسيت لو بري اكزاكت، 35 ولا 45. كاين هذا تاني مليح. بون لي لانجات. انا بالنسبه ليا لي لانجات وليت ما نقدرش نستغنى عليهم، لانه نقدروا
علميا يقول لك حتى يوميا، مش لازمش تستعملوا يوميا، يوم على يوم لا. لانه كاين افرازات في المنطقه الحساسه وهي مفيده لجسم الانسان. المهم لدينا عندي زيت جونسون. زيت جونسون استمعت لنصائح كامل يشكروا فيه ويقدموا نصائح حول هذا المنتوج بديت نشريه ونستعمله وفريمون لقيت فوائد كبيره كثيره في هذا البرودوي. نستعمله في عده اشياء. نقدر مره اخرى نوري لكم فما نستعمله كيفاش كانت النتائج. بون عندنا طلاء الأظافر. هذا استعملته، بديت عندي مدة ماشي كبيرة، شهرين بتيت بديت نستعمل فيه. جربت عدة أنواع، عدة قارورات تجهيز زجاجية، لكن شفت هذا النوع الأكثر لو بلو إفيكاس فيهم. كيما تحطي لي زونغل تاعك لي دوا داخل هاد ليبونج، تبدا يتنحى غابيدمون، ما يقلقكش تنحى ليه. اون بليس في بارفيومي، في رائحة رائعة. هذا يعمل 15,000 جوبونس 15,000 برك 150. سانكسي لا مارك لا بريفيري عندي. رائع، رائحة رائعة. ستي كذا يعمل 250 دينار 270. Bon, pour le visage, soin de visage, عندنا d'abord هاد l'argile رائعة. قناع الطفل الأخضر بزيت الورد والأرغان، يمد دي بون ريزولتا. حتى راح تلاحظيها سرعان ما تقومي بغسل وجهك راح تشوفي نتيجة. يقشر نقطة ديريه كوم ماسك، خليه غير لو كونتور، ما تقيسيش. من بعد ابخي ما يجف بداي بلي دوا تاعك، بداي بحركات دائريه، بدا يقشري وراح يتقشر معاه. c'est un gommage pour le visage تاعك. كاين هذا après le masque. نموف ندير هذا لو تونيك، شريته من مدينه عنابه. ايفولوديرم لوسيون تونيك سون الكول. هذا رائع. ديريه après le masque تاع الارجيل. هذا طين اخضر كاين الوان، كاين ابيض والاخضر وكاين احمر. انا ما جربتش الاحمر والابيض، كنت ديما نشري غير الاخضر وقيته مناسب للبشره تاعي. من بعد تمسحي وجهك بهذا، تنظفيه ماء الورد. وهذا لوريجينال، c'est un produit français. تاني produit français français 3. يعمل 250 دينار 250. ابري تقدري ديري هذا او باردون. هذا c'est un gommage aussi, gommage. Donc tu as le choix entre les deux. بزاف تاع الغوماج عندنا بزاف. هذا تاع الخيار مليح،
مليح بزاف ويبيض فريمون يبيض وانتي ريد صح انتي ريد. مي انا جو بريفير اني يخرج عليا اكثر تاع عند هذا شريته من سيفورا لا ولايه دو سكيكدا رائع سوا انتي ريد رائع 1100 دينار 1100 دينار خلاص لقيت وقلت نعاود نروح ونشري ما رحتش كل مره نقول نعاود نشري باسكو كان صح مفيد. هو عباره على كريم c'est-à-dire soir matin et soir appliquer matin et soir sur le visage et le cou nettoyé tu connais déjà tu as déjà nettoyé le visage avec la peau. وهادو اللي خرجوا dernièrement انا معاهم انا نشجع على شراهم عجبوني. شريت اون بواط كيما هكا حجم كبير وزدت شريت هذه خلاصت لي تاع الحلزون وليت شريت بزيت الحلزون عاود شريت هذه لا بتيت بواط هذه لا بلي بتيت فيها جو بونس 100 دينار pardon 800 dinars 100 dinars. Bon, pour le parfum Manifesto شريتها 1500 دينار 150,000. من بعد تقدروا تقولوا ندمت على شراء ماشي ندمت ما ندمش لاني جا نجرب. الانسان يجرب يربح الخبره يربح مش مليحه. هي مانيفيستو سي parmi les meilleures marques في le monde entier. C'est un produit français يعني français مي ما تبقاش ماهيشي اوريجينال. الاوريجينال سي بلو شير كو هاد جو بونس بلو شير 5000 دينار ما تبقاش روح ليه الريحه منها. كاين لو ديودورون هادي رايحه بلاك اوبيوم عجبتني راح نبقى نشري منها 450 دينار 400 ou bien 500. C'est exactement des moutons نشريتها في un mois plus. Bon, je passe le blanc d'or. مرة هذه حبيت نجرب دير لي ماش وحدي في الدار. انا نشوف جو فوا كو سي سامبل وسهل ماشي حاجه اللي مش كل حاجه تروحي شي لا كوافير سورتو تعود قادره عندك لا مورال داك لونفي يعني. هذه شريت لا بواط هذه الحجم كبير هاي مازالها في الامبالاج تاعها. هذا الحجم الكبير باش ديري شعرك لازم حجم او كبير. هذا المتوسط كاين اكبر جو بونس كاين اكبر وكاين اصغر. 250 دينار 270. بون لازم هذا اردون. وشريت معاهم دو بواط دو flacons oxydant. هذا 30 فوليوم وهذا 20 فوليوم. و bien sûr لازمنا لو بانسو. شريت un pinceau في 50 دينار seulement وهادو 56 دينار. دينار فيهم لي دو. بون نكملو
ولازمنا bien sûr لازمنا le bonnet qui va avec. bon نوريكم هذا le bonnet classique كاسك كاين مون كاسك aussi. كاسك معروف هذا يستعملوه للكوافير. ان شاء الله راح نجرب، عندي ثقة في نفسي، على بالي راح يكون ان شاء الله ان بون ريزولتا في الاخر. و peut-être bien نكون لو طلبتم pour le visage chic c'est la meilleure marque, le bon choix. انا ندير البلوندور لوجهي، مش كامل وجهي مي خرج عليا تلقى معاه دي بتي parfois دي بتي ساشي 10 دينار الوحده، وهذا 50 دينار باردون 100 دينار. فيه لو بودر برك باردون لا بودر، فيه لا بودر سeulement لي سورسيل. ما ننصحكمش بشراءها، خلاص مش مليحه. يعني اللي دار الانتاج تاعها ما فهمتش كيفاه. و 650 دينار. هاد لا مارك كنت تشوفوها ما تشروهاش، ماهيش مليحه كومبليت. بون هاد اللوك هذا كنت نشوفهم ونحقرهم ما نشريهمش. المره هذه قلت لي نشري، طلعت لي نشري ونشوف نجربه. رائع، ايلاينر رائع ما يلصقش، ديري بيه ما يلصقلكش في لا بوبيير، ميم نحرك لي بوبيير ولا ما تلصمي خليش لا تراس، ما يتقشرش. ما بورطون درتو اون سول فوا، ما عاودش فوقو بور لا دوزيام كوش. رائع. 100 دينار 150 دينار 15 ألف. هذا رائع. بون جي اشتي بور لا بروميير فوا لي نشري هاد لي زونغل هادو، جربتهمش مازال ما حطيتهمش. نهار اللي نجربهم جو سي با peut-être كاين بلو شير كو هادي، sûrement كاين بلو شير. انا شريت هادو برك، هادو 300 دينار. نكمل نواصل. هادو السراج استعملت هادو الأحذية لو دان، الأحذية لي chaussures en daim. عندي des chaussures en daim en noir et en marron. Mais en marron, bon, 450 الوحدة، 450 49 ألف لابوات. شريت هاد لي بواط هادو 50 دينار، عجبوني تاع الحمام بور لا دوش. تحط فيه لو صابون تاعك، طرافو باهيين مليح، عجبوني تاعك تو سكي سامبل بو. وخاص 5000 50 دينار 50 دينار. بون عندي هادي هاد لي تروك، هاد لاكسسوار باهيين مليح. الواحد يبي رونجي واش يحب فيهم، الواحد واش يقدر يحط غارنيتور ان ميم طون. لا غاب نحتاجها، اشياء كثيره. باغ اكزومبل تقدري تجيبي سافون وديريه تربيه وتحطيه دي بتي ساشي و تعطير المنزل. عندي هاد لا ليم هادي بور لي بي، هادي غوماج بور لي بي رائعه. تودرت لي لا بروميير
وقلت لازم عندنا باردون سمحوا لي على لو فيلي هذا، لو فيلي مليح لانه حجمه كبير عجبني ومام لا كولور روج. 12000 120 دينار. وكاين لو فيلي هذا هادو لا بروميير فوا اللي نشوفهم عندهم لو بغا تاعهم مليح البغا يعني يوصل الاماكن ما يعذبكش، يسهلك بعدوش تاعك مليح. هذا النوع عشاكم، هذا النوع ننصحكم بشراء 100 دينار برك ورائع رائع تري افيكاس. هذا بور موا خير من هذا خير من هذا النوع اغلى من هذا ولكنه مش مليح. استعملته مره واحده ويطلق بليس، راح تشوفوا باللي اوليو اللي ينظفك راح يوسخك، راح يطلق لك في جسمك اللون الاسود. حط نفس الشيء بالنسبه لهذا النوع. ماهوش مليح، خلاص استعملته مره واحده وراح نرمي، مش مليح وغالي 250. سمحوا لي طولت بتاتر في الفيديو. هذه عجبتني فريمون صح. ولو بري 200 300 دينار. هذا بور لو رونجمون كل واحد كاسكي فو رونجي. تقدري دوك تاع الشعر، مساتيك الشعر بنات صغار ولا حنا الكبار نستعملوهم، ولا الصرف دراهم دلارجون رونجمون دلارجون. هاد لي ساك دو تواليت مليح عجبوني 3 زون 1 رائعين. يعني حطيت فاراجو que j'ai acheté فاراجو de bonne qualité رائع وماهوش سي با شير. هذا النوع وما تلقاياش هاد البرودوي هذا من لا مارك قليل دوك واحد يعني شريته من عنده قال لي ما عندوش كاينين وشكره لي بصح من بعد صح جربت روعه فيه 3 كولور مي بريكيش مات سي با ايريزي سي كولور مات تبان باهي اون ديري ناتوريل وجهك يرجع. لو تيسو تاعهم رائع. نسيت لو بري واحد 700 دينار. بون نختم لا فيديو بهاد لي بانسو le pas highlighter tous les pinceaux راهم هنا سون بريزون. وهذه استعملتها، هذه عليها رجعت ليها حطيتها راح نيتواي، حطيتها في الماء شويه صون شوي بصح رائع مليح. هذه نسيت هاد لو تريك هذا عجبني 50 دينار رائع. حطوا فيه لي بروسادون، نحطوا فيه سكونفو. هذه هي اذا اعزائي لا فيديو تاع اليوم. هذه مشتريات برودوي كوزميتيك، هذا الجزء الاول تاع المشتريات. ان شاء الله نتلاقاو في اجزاء اخرى.
نحييكم، نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم.